والله حيرة، 150 ادفع للايجار، 25 حاط للمولد، ما اعرف الشهر ايش قد الامبير، 35 حاط للانترنت، والجهال يردون مني ملابس عيد، ما اعرف شو اسوي. الحمد لله والشكر، خل اروح للسوق واجيب لهم فد شي خطيه. اقول لك يوسف، ابوي راح يجيب لنا ملابس مال عيد واخيرا. لعقلك ابوي يجيب لنا ملابس مال عيد؟ هو الراتب 275، تريد يكفي؟ يوسف لا تضوجني، ابويا كلمته وحده، ما يكسر قلبنا، ابويا يحبنا. صح ابوي يحبنا، مو جاي اقول لك الراتب ما يكفي، عقلك ايش بيه؟ حتى لو ابويا ما يجيب لنا ملابس، المهم ابويا لا ينقهر، هو هذا حال الفقير، لك الله يا الفقير. عافية اخويا ميمو، ملابس شنو؟ المهم ابويا يفرح. يا رب، الاسعار كلها نار، كتل على المحلات. عافية فقير، كل مكان ما تقدر تشتري، كل مكان ما تقدر ترتاح.